عاشقات اللباس المغربي، السلام عليكم. كنتمنى اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا la vidéo ديالي ديال اليوم البنات، جيت نشارككم هاد la commande هادي البنات. هذا قفيطين مع البليغة ديالو مع الشال، تبارك الله كله بالطرز الفاسي البنات، الطرز الفاسي مع الراندا البنات. هاد القفطان هذا كنت صوبت منه واحد اخر كان في اللون ال grenat، وهذا شديت عليه commande مولاتو بغاتو باللون الاخضر. كنت صوبت بحالو في المطروس كما قلت لكم في ال grenat، ولكن ما درتش ليه فيديو وندمت الصراحة علاش ما درت ليه فيديو، رغم ان زعما مولاتو عطاتني الوقت، وحتى ملي صوبتو ليها ما كانش زعما مزروبه به، لان كان ديك الساعات كان قريب الصيف، وكانت عندها التصافيره لاكادير، وكتاب انني تلاقيت معها مباشرة وعطيتو ليها، يعني كان عندي الوقت فين نصورو، لاني ما عرفت علاش ما صورتوش زعما كفيديو اليوتيوب. اما صورتو فيديو قصير البنات، درتو في انستغرام وفي تيك توك. مرحبا بكم عندي في انستغرام وفي تيك توك البنات. انستغرام وتيك توك نفس السمية، ماريا بلدي création. البنات انا سميتني حسنه، بعدا نعرف براسي، انا سميتني حسنه، بنتي هي اللي سميتها ماريا، وسميت وسائل التواصل الاجتماعي هكا سميتها. سمعت كلام الوالدة ديالي، قالت لي سمي انستغرام وتيك توك بسميت ماريا. المهم مرحبا بكم عندي البنات، معكم حسنه من مدينة اكادير البنات. عندنا المحل في حي ليراك حدا حمام النخيل، l'adresse البنات باينة ما عندكمش فين توضروا. ومرحبا بكم، وكنتعامل عن بعد البنات. اللي بغات شي موديل كيف ما بغى يكون في البلدي مرحبا بالف مرحبا. التواصل كيكون عبر الواتساب البنات، والحمد لله دابا كاين transport، كاينه امانه ال service ديالهم كيعجبني بزاف، لان عندهم هما les agences partout au Maroc، يعني اي مدينة كاينه عندهم l'agence ديالها. داكشي باش كيعجبني نتعامل معاهم، حتى الا la cliente الظروف ما ساعدتهاش انها تكون في الدار، لان الله يحسن العوان كيكون عندنا des empêchements، كيكون عندنا شي حاجة اللي كتشغلنا. هما راه الا كنتي في دارك راه مزيان، كتوصلك حتى لباب الدار، الا ما كنتيش راه كتكون عندهم l'agence، كتكون كما كيقول الامانة ديالك كتكون في الحفظ والصون، ما كتخافي عليها والو. وقت ما كتب لك تجي كتمشي كتاخديها من عندهم من l'agence. اما الا كنتي في دارك وتكلم معاك ال livreur وكنتي في الدار كتوصلك حتى لباب الدار البنات. هذا قفطان هبط حتى لتحت ما شاء الله، مع الجلايل ديالو حتى هما مطروزين بالفاسي، و la finition هكا بالراندا رقيقه البنات، تضريس رقيق، والفتيحات، وحتى الفتيحات البنات مطروزين، يعني قفطان اللي هو هماوي، قفطان اللي هو هماوي غزال بالطرز الفاسي. هاد القفطان البنات يتورث من الام لبنتها، لان قفطان اصيل ومخدوم، la finition ديالته كلها باليد. الملاقيه البنات رقيقه، الملاقيه بالرقيق. والكميمات، شوفوا الكميمات البنات حتى هي فيها هكا نقولوا عليها حصيره تاع الراندا، حتى هي فيها هكا حصيره ديال الراندا معمره بالرباطي، و la finition ديما بالتضريس، ما كنخليوش الراندا هكا عريانه، كنزيدوا ليها التضريس اللي كيزيدها اناقة وكيزيدها الجمال البنات. كنزومي وباقي كيبان التضريس رقيق، لان الخدمة البنات مخدوم بالرقيق، مخدوم بالرقيق. وال col ديالو جا غزيول، جا هكا col V. هذا نقدروا نقولوا عليه قفطان بلدي بواحد اللمسة اللي هي عصرية، لان كنشوفوا هكا ال col ديالو V البنات. كاين داك القميص الاخر اللي كيجي عامر في الصدر، حتى هذاك مطلوب بزاف بزاف البنات. سمحوا لي بزاف الا كتسمعوا الصداع ديال الشارع، ولاني بنات بغيت ندير فيديو هكا. بلا مونتاج بلا والو، باش ما نغبرش عليكم، لان الصراحة قناتي في يوتيوب غبرت عليها بزاف بزاف. وال clients ديالي ديال اليوتيوب، ال clients اللي هما فنين، تعاملت مع بزاف ديال الكليانات من يوتيوب ما شاء الله، الله يعمر ليهم الدار. البنات مرحبا بكم والف مرحبا. وكنشكر بزاف مولات هاد القفطان اللي طاقت فيا، كنشكرها بزاف على ثقتها. وهما من فاس وانا من اكادير، وطاقوا فيا وبغاوني نطرز ليهم الطرز الفاسي، لانهم هما شافوا خدمتي البنات، شافوا خدمتي وعجباتهم وبانت لهم الخدمة متقونه. البنات كنخدم الفاسي على حقه وطريقه بقواعده، بالقواعد ديالو، ما كنخربقش انا في القواعد ديالو، لان الفاسي البنات كيتميز بغرزتو بوحدها ولا علاقة. كاين اللي كيشبهو point de croix، point de croix عالم والفاسي عالم اخر. الفاسي راه بغرزتو بوحدها البنات، غرزتو بوحدها، راه ديري point de croix ما يخرجش لك هاد الرشيمه point de croix. غتبغي ديري هاد الرشمه point de croix ما غاديش تطلع لك البنات. الفاسي الدقة ديالتو بوحدها والتنبيله ديالتو بوحدها، وهو ديما كتجي معاه واحد السليته. هاد السليته البنات ضروري كتكون معاه واحد السليته باش كيجيني تفاسي على حقه وطريقه، كتكون معاه السلته ديالتو البنات. مرحبا بكم والف مرحبا. مخدوم بالماكينه البنات، القفطان مخدوم ب la machine، وانا كما قلت لكم كنخدمو بالقواعد ديالو وبالاصاله ديالو. بنات la commande معاها الشال البنات هكا كله غادي بقبيبات تاع الفاسي و la finition بالتشنيف البنات. هاد العام البنات راه التشنيف راه tendance بزاف، راه كيتخدموا حتى هذا كنخدموا التشنيفه البنات حتى في الجليلبات، كنفينيو به الفتيحات، كنفينيو به الكميمات. هاد العام تطلب مني التشنيفه البنات في الجليلبات بزاف بزاف، والصراحة راه tendance وكيجي غزال ما كيموتش حتى هو، وكنتفننوا فيه حتى هو. مثلا في الطرز الرباطي راه ولينا بحال دابا كتكون الرشمه كتفيني راسها براسها، فهمتي؟ ماشي بالضرورة كنديروا غير هاد ال motif هكا، كاين يعطى الله الموتيفات تاع التشنيف ما شاء الله. الصنعة راه بحر، واللي بغى يتفنن فيها راه ما يبدع الا بغى. البنات كما كتشوفوا الشال هذا crêpe georgette البنات، ماشي موسلين هذا البنات، هذا crêpe georgette غليظ واحد شي شوية زويون، الثوب لي غزال وغالي هو على الثوب موسلين البنات. ياك التشنيفه هو راه مفيني كله بالضرس ديال الراندا. هذا ملي كنديروا التشنيفه البنات هاد الضرس تاع واحد ديال الراندا كيزيدوا جمالية وكيزيدوا اناقة، كيجي غزال البنات. قولوا لي البنات الراي ديالكم، ما تبخلوش عليا، قولوا لي الراي ديالكم في القفطان كيف جاكم. والبنات la commande كانت فيها حتى البليغة ما شاء الله حتى هي جات غزاله، البليغة ديال الطرز الفاسي حتى هي طرزتها بالطرز الفاسي. البنات اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، ما ترددش. و انا كما كيقولوا عند راه الاشارة ديالكم، واي موديل عجبكم مرحبا والف مرحبا. كنخدموا كلشي الموديلات البنات، وكنديروا كلشي الصنعة كنديروها، كنديروا البرشمان باليد، كنديروا السلانه البنات باليد. ان شاء الله قريبا نشارك معكم جوج جليلبات شديتهم هكا commande تاع السلان، جاو ما شاء الله غزال. عندنا البنات السلان بالرقيق والراندا بالرقيق، يعني الصنعة كنخدموها على اصولها البنات. مرحبا بكم والف مرحبا. كنتو في اكادير شرفونا حتى المحل. الا كنتو في مدينة بعيدة ما كاين حتى مشكل، الحمد لله. كيف ما قلت لكم كاين الواتساب، كناخذ من عندكم la commande par واتساب، وكنتصنت لكم وكنشوف اشنو بغيتو. مرحبا بكم والف مرحبا. اي موديل كنخدموه. تشجيعاتكم الحبيبات ديالي، تشجيعاتكم ما تبخلوش عليا. راه هاد القفطان راه ما شاء الله راه. فيه مجهود البنات، فما تبخلوش عليا ب like وب commentaire. واخا ديروا في ال commentaire غير قليبات ولا ديروا غير رايه المغرب مع شي قليب، مرحبا بكم والف مرحبا. شكرا البنات على ثقتكم.